قبل ما تسيب شغلك فلازم تعرف زي ما البدايات اتفاق فالنهايات اخلاق. كان في شركه كنت ماسك معاها استشارات، شفت موقف صعب جدا على المدير. واحد من الموظفين سابه ومشي فجاه، مسح كل الداتا بتاعت الشركه، قفل تليفونه ومحدش عارف يوصل له. والكارثه اللي قابلتها الشركه، العملاء مستنيين الردود، الداتا بتاعت الشركه ضاعت والشغل بقى واقف. طب ليه ده كله وايه اللي يوصل الموضوع لكده؟ لان ما تعملش بمبدأ زي ما البدايات اتفاق فالنهايات اخلاق. طب ايه الصح لو جايين نسيب شركه او هنمشي من شركه؟ هقول لكم على ايه الصح. بلغ مديرك من بدري، كلم مديرك باحترام وعرفه انك عاوز تسيب الشغل، اديله وقت كافي علشان يشوف حد غيرك، وضح له اسبابك. اتنين، سلم شغلك كامل، رتب ملفاتك، سلم واكتب تقاريرك، درب البديل ليك علشان يكمل بعد. تلاتة، الامانه فوق كل شيء، سلم العهدة كاملة، ما تاخدش دات الشركة، احفظ أسرار شغلك وما تتكلمش فيها مع أي حد بره. أربعة، الوداع الجميل، ودع زمايلك باحترام، اشكرهم واشكر كل حد عمل معاك موقف حلو في قلب شغلك، سيب ذكرى حلوة وطيبة لكل زمايلك يفتكروك بيها بعد ما تمشي. خمسة، النية الصافية، ما تخرجش بغل بحقد شايل من حد، سامح وانسى، انسى أي حاجة حصلت معاك في شغلك وبص لطريقك بعد كده، افتح صفحة جديدة وما تقبلش الباب في المكان اللي انت سايبه وماشي، سيب الباب موارب، يمكن ترجع له في اي وقت من الاوقات. هقول لك على ايه الفرق ما بين الاتنين. اللي بيمشي باخلاق الكل بيفتكره بكل خير وكل سيرة طيبة والكل بيدعي له. اللي بيمشي بغضب وبحقد بيندم بعد كده انه ما مشيش فعلا باخلاق. اسالكم سؤال، لو سبت شغل قبل كده ايه اكتر حاجة ندمتوا عليها بعد ما مشيتوا من الشغل؟ سيبوا لنا تعليقكم في الكومنتات، وما تنسوش اللايك والشير وتتابعونا وتدعمونا على القناة، وتابعوا الفيديوهات اللي جاية عشان هتفيدكم جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.